بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ثم أسأل الله سبحانه وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يوفقنا وإياكم لكل خير، وأن يجعل اجتماعنا هذا اجتماعا على خير، وأن يجعل تفرقنا من بعده تفرقا إلى خير، وأن يجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين، إنه سميع مجيب. أيها الإخوة، الجمع كبير والعدد غفير، ولا أدري بماذا أبدأ وبماذا أنتهي، ولكن لعل من المناسب أن أشير باختصار وعلى عجالة إلى كلمات تنفعنا جميعا ونفهمها جميعا وتناسبنا جميعا وتجب علينا جميعا. إن مما أحب أن أشير إليه في هذا اللقاء الطيب المبارك ما يجب على كل مسلم ومسلمة أن يتعلمه وأن يعرفه، فإن من الواجب علينا جميعا أن نتعلم ثلاثة أمور، أو أن نعرف ثلاثة أمور. أما الأمر الأول فهو معرفة العبد ربه، والأمر الثاني معرفة العبد دينه، والأمر الثالث معرفة العبد نبيه صلى الله عليه وسلم. ونختم بأمر رابع، وهو الدعوة إلى ما تعلم. نعم أيها الإخوة، يجب علينا جميعا أن نعرف الله جل وعلا حق معرفته، فإن الله الذي خلق هذا الكون علويه وسفليه ودبره أحسن تدبير وخلقه أحسن خلق، فخلق السماء وخلق الأرض وخلق البحار والأشجار والأنهار والنجوم مسخرات بأمره، لهو المستحق للعبادة، هو المستحق لأن يعبد وحده لا شريك له. فيجب علينا جميعا أن نعرف الله وأن نقدره حق قدره، لأننا إنما خلقنا لأجل هذا الأمر. وإننا لنعلم أن الفطر السليمة والأصول الخالية من الشوائب تعلم من طبيعتها أن هذا الكون الفسيح وما فيه من تدبير لا ينبغي أن يكون إلا من الله جل وعلا، وأنه لا مدبر لهذا الكون إلا هو سبحانه وتعالى. فأول ما يجب علينا معرفته هو الله، وأن وجودنا على هذه الأرض إنما هو لعبادة الله، ولم نوجد لأجل أن نأكل ونشرب وننام ونلهو ثم نموت هكذا دون حساب ولا عقاب، ودون غاية ودون وسيلة مؤدية إلى هذه الغاية. ولذلك أضل الله من لم يهتدي إلى معرفة ربه جل وعلا، فجعل من فلسفته على وجود الإنسان أنه يقول: أنا أشك، فبما أنني أشك فأنا إذن موجود. هذه العبارة التي قالها ديكارت ليثبت أنه موجود. ولا أظن أن كل عاقل سليم الفطرة يحتاج إلى هذه الأدلة أو إلى هذا الدليل ليثبت أنه موجود، ويثبت أنه موجود من خلال الشك، فشكه دليل على وجوده. كل منا يعلم ذلك
دون أن يشك. ولذلك هذا الدين لا نستطيع أن نقوم به حق القيام إلا من خلال إيماننا ويقيننا بأن الله جل وعلا هو الذي خلقنا ورزقنا وأحيانا وسيميتنا ويحيينا من بعد ما يميتنا. فمن كانت هذه صفاته وأفعاله فهو أحق بالعبادة. ولهذا دخل رجلان ممن ينكرون وجود الله جل وعلا ويقولون بالطبيعة أو أن هذا الكون هو الذي خلق نفسه وأوجد نفسه. دخل على أبي حنيفة رحمه الله تعالى فقال لهما: إني أسألكما سؤالا، أرأيتما سفينة تأتي من العراق إلى الشام محملة بالأرزاق والطعام، ثم تقود نفسها وتصل إلى شاطئها وتفرغ ما بها من طعام وشراب ثم تعود بنفسها، فماذا تقولان؟ قال: لا يمكن ذلك دون أن يكون لها ربان وقائد يقودها من هذا المكان إلى هذا المكان، ودون أن يوجد من يفرغ ما فيها إلى هذا المكان. فقال: إذا كان هذا في السفينة الصغيرة فكيف بهذا الكون الفسيح؟ من الذي يشرق بالشمس؟ ومن الذي يغرب بها؟ ومن الذي خلقك وخلق فلان وفلان وأوجد فلان وفلان وخلق هذا الكون كله؟ إنه الله سبحانه وتعالى. فأسلم هذان الرجلان. إذن أول ما يجب عليك معرفته هو الله جل وعلا، ثم تعلم نبيك صلى الله عليه وسلم وهو محمد صلوات الله وسلامه عليه، وأن الله بعثه إلى الثقلين الإنس والجن بشيرا ونذيرا، وأنه رحمة للعالمين. فقد كان الرسل من قبل كل يرسل إلى قومه ويبعث بلسان قومه إلا النبي صلى الله عليه وسلم فإنه أرسل للناس كافة، وما أرسلناك إلا للناس كافة. فرسالته هي خاتمة الرسائل، وهو صلوات الله وسلامه عليه هو خاتم الأنبياء والرسل. فلذلك يجب علينا جميعا الإيمان به، ويجب علينا اتباعه، وأنه لا نبي بعده صلوات الله وسلامه عليه، وأنه سيد ولد آدم يوم القيامة، وأن الله يحشر الأولين والآخرين يوم القيامة فيشفع لهم النبي صلى الله عليه وسلم إلى ربهم ليفصل بينهم، وذلك ما يسمى بالشفاعة العظمى للنبي صلوات الله وسلامه عليه. فيجب علينا معرفة النبي صلى الله عليه وسلم، وهذه المعرفة تقتضي اتباعه والانقياد له والإيمان به وبدينه الذي أرسل به، لأن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: كل أمتي يدخل الجنة إلا من أبى. قالوا: ومن يأبى يا رسول الله؟ قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى، لأن دخول الجنة مرهون بطاعة النبي صلى الله عليه وسلم، فلم يطع النبي صلى الله عليه وسلم ومن لم يتبع النبي صلى الله عليه وسلم فكأنه أبى أن يدخل الجنة. ثم الأمر الثالث وهو معرفة هذا الدين. ما هو هذا الدين الذي بعث به الله رسوله صلى الله عليه وسلم؟ إنه دين الإسلام، دين الأنبياء من قبله، وهو أن يعبد الله وحده لا شريك له. كل نبي أرسل إلى قومه كان يقول لهم: يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. الكون ليس له إلا إله واحد، لا يمكن أن يجتمع في الكون إلهان. والله جل وعلا يقول: ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله
إذن لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض، سبحان الله عما يصفون. تصوروا لو كان لهذا الكون صانعان وخالقان، فأراد أحدهما أن يفعل شيئا أو أن يحرك شيئا، وأراد الآخر أن يسكن هذا الشيء، فما تكون الحال حينئذ؟ نقول إما أن يفعلا جميعا، هذا يحرك وهذا يسكن في آن واحد، وهذا مستحيل. لا يمكن أن يكون الشيء أبيض وأسود في وقت واحد، ولا يمكن أن يكون ساكنا متحركا في وقت واحد، كما لا يمكن أن يكون الشخص نائما مستيقظا في وقت واحد. وإما ألا يفعلا جميعا، فإن لم يفعلا جميعا لا يستطيع هذا أن يحرك ولا يستطيع هذا أن يسكن، فحينئذ لا يستحق كل منهما أن يكون إلها، فلا يبقى إلا أمر واحد، أن يحرك أحدهما والآخر لا يستطيع أن يسكن، فحينئذ الذي حرك هو الذي يستحق الإلهية. إذن لا يمكن أن يكون لهذا الكون إلا إله واحد، ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله، إذن لذهب كل إله بما خلق. إذن هذا هو الدين الذي أراده الله جل وعلا لنا، أن نعبد الله وحده لا شريك له، نوحده في ألوهيته، فلا نعبد إلا الله، ولا نستغيث إلا بالله، ولا نلجأ إلا إلى الله، ولا نستعين إلا بالله. والنبي صلى الله عليه وسلم كان يوصي غلاما في ريعان صباه، وهو ابن عباس رضي الله تعالى عنهما، ويقول: يا غلام إني أعلمك كلمات، هي كلمات يسيرة لكن فيها مستقبل الإنسان، وفيها حياة الإنسان، وفيها مصير الإنسان، إما إلى جنة وإما إلى نار. قال: يا غلام إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا استعنت فاستعن بالله، وإذا استعذت فاستعذ بالله، واعلم بأن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، ولو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء كتبه الله عليك. رفعت الأقلام وجفت الصحف. هذه الكلمات اليسيرة يعلمها الغلام لأن أمامه مستقبلا طويلا ومشوارا وأمدا بعيدا، يحتاج معه إلى أن يعرف هذه الكلمات وأن يتعلمهن وأن يطبقهن في واقعه. وهذا هو الدين الذي ينبغي أن نعلمه جميعا، أن نوحد الله في ألوهيته، وأن نوحد الله في أسمائه وصفاته، فإن الله سميع بصير عليم حكيم خبير، نثبت له السمع والبصر والحكمة والإرادة والرحمة، فنثبت له صفاته وأسماءه على أكمل وجه، لأن الله جل وعلا له الأسماء الحسنى. وكذلك نوحد الله في ربوبيته، فإنه لا خالق إلا الله، ولا رازق إلا الله، ولا موفق إلا الله، ولا نافع إلا الله، ولا ضار إلا الله، كل شيء منه وإليه، فهو الخالق الرازق البارئ المصور، لا شريك له سبحانه وتعالى. إذا علمنا هذه الأمور الثلاثة فهل ننتهي عند هذا المطاف ونكتفي بهذا العلم؟ لا، حينئذ نكون بخلاء وتقر في صدورنا الأنانية أن تعلم بهذه الهداية وتلامسها بشغاف قلبك ثم لا تدعو الناس إليها. ولذا يجب علينا هذا الأمر الرابع، وهو أن ندعو إلى هذه المعرفة. علمنا حق الله وحق نبيه صلى الله عليه وسلم وحق الإسلام، فحينئذ ينبغي أن ندعو إلى ما تعلمناه، وهذا هو الذي يجب علينا جميعا، وهذا الذي أرسل الرسل لأجله. فمن دعا إلى الله فإنما هو برسله يستن، وبنبيه صلى الله عليه وسلم يقتدي، والدعوة إلى الله
هي مهمة الرسل إلى أقوامهم، وإن الله يشرف الدعاة كما شرف أنبياءه ورسله، ويمنحهم من الأجر والمثوبة ما لا يمنحه لغيرهم. ولذلك مثل هذه الملتقيات وهذه المؤتمرات وهذه اللقاءات إنما سببها تبليغ الدعوة إلى الناس، والتبليغ للحاضر والباد، وللحاضر والغائب، والقريب والبعيد، كل ذلك ليعم هذا النفع وليبلغ مداه ما لا يعلمه إلا الله جل وعلا. وهذا هو الذي أمرنا به جميعا: ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله، ولم يقل ومن أحسن قولا ممن قال آمنت بالله، وإنما دعا إلى الله، لأن مجرد الإيمان إنما هو لك أنت فقط، ولكن الدعوة إلى الله هي لك ولغيرك، فحينئذ تكون قد كسبت الحسنيين، وذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. لا أريد أن أطيل عليكم، هذا ما أحببت أن أضيفه على هذه العجالة، سائلا المولى جل وعلا أن يجعل هذا الحضور حضورا مباركا، وأن يوفقنا وإياكم جميعا لما يحبه ويرضاه، وأن يعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم أثلج صدورنا بدخول الناس في دينك أفواجا. اللهم أبلغ هذا الدين ما بلغ الليل والنهار، ولا تدع بيت مدر ولا وبر إلا أدخلته هذا الدين بعز عزيز وبذل ذليل، عزا تعز به الإسلام يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا حي يا قيوم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، ولا تجعل فينا ولا منا شقيا ولا محروما يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ما سألناك من خير فأعطنا إياه، وما لم نسألك فابتدرنا به يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.